عسلامة، مرحبا بكم على قناتي أغي غورمون بيساني. كالعادة نرجع لكم بحاجة بنينة برشا برشا، واليوم لوبيرا ريفيزيتي كيما طلبتوا مني. ريفيزيتي علاش؟ على خاطر باش ندخلوا فيه البيستاش وباش نخدموه بسكوي جوكونت بيستاش معاه اون كريم او بور بنة على بنة بيستاش وكافي. تبعوني لي زاستيوس الكل ولي زيتاب الكل، وبيان سور تلقاو اكثر دي روسيت على الانستغرام شيوات دو سنة. نستنى برشا تشجيع على قد البنة على قد اللايك. اي اول حاجة باش نبداو باللي زانغريديون وبالبسكوي جوكوند. تبعوا لي زيتاب الكل، نبداو باللي مقادير واكتيفي الجرس باش يوصلكم ديما جديدي. اول حاجه باش نبداو بالبريباراسيون دو بسكوي جوكوند. شنو في وسط البسكوي جوكوند نتاعنا الهوني؟ باش نستحقوا 6 عظمات. العظمات نتاعنا مش باش ناخذوهم كاملين، باش نستحقوا 240 غرام نتاع عظم كامل مخفوق. باش نوزنوهم بعد. باش نستحقوا الهوني، باش ندوروا شويه في الغسيل باش نخدموها شوكولاته وبيستاش. الهوني خديت بودر نتاع بيستاش دونك اللي هو الفستق المرحي. 115 grammes de poudre de pistache 115 grammes. Avec ça باش نستحقوا الهوني 115 grammes de poudre d'amande 115 grammes لوز ابيض مرحي. باش ناخذوا معاهم 50 غرام فارينه 50 غرام دو فارين. باش نستحقوا الهوني السكر غلاس نتاعنا. الهوني عندنا 130 غرام سكر محور 130 غرام دو سكر غلاس. باش نستحقوا الهوني البلون نتاع 5 كو. خذيت الابيض نتاع 5 عظمات، عندنا الحق في 160 غرام ابيض. باش نركضوا العظام نتاعنا، العظمات الكاملين 6 عظمات هذوكم، باش ناخذوا منهم 240 غرام عظم مركو 240 غرام هوني نتاع لي زو هكايا ليجيرمون باتو. الهوني وزنتهم دونك هذوما 240 غرام، وقعدت لي هكايا دونك البارتي هذيا شويه بركه، هذيا مش باش نستحقوها. دون ان اوتر بول باش نخلطوا توا البودر نتاعنا نتاع البيستاش، وباش نزيدوها البودر نتاع اللوز باش نصفيو كل شيء. طب باش نزيدو الميلانج نتاعنا على 3 مرات ونركضو. هوب دونك هذه المره الاولانيه، هوب نركضو مليح مليح ونكملو سور 3 فوا. باش نزيدو السكر غلاس، من المستحسن نزيدوه من الاول، انا نسيتو. وباش نكملو بقيت هوب الهوني العظم ونكملو لو ديرني تير. toute dernière étape, on va les blanchir. Voilà, donc هكايا on les a bien blanchis. طب باش نحضروا الابيض نتاعنا نتاع العظم اوناش. الابيض نتاع العظم نتاعنا حطيناه في البول باش نبداو نركضوا. الهوني البلون تاعي ولا ان بو فيرم، باش نبدا نزيد السكر على 2 فوا ونكمل نركض ونقوي في الفيتاس حتى لين تولي تلمع بالجيد الجيد. مرة أخرى آخر مرة. فوالا البلون تاعي احضر ريتو يعمل باك نتاع الوازو ويكون نغزرولو كيفاش تري تري بريون والسكر الكل. توا اون با ديتوندر الهوني لاباري نتاعنا نتاع العظم و طون بور طون بيستاش ولوز وسكر بالبلون دو. دونك بيان سور ديما نحاولوا نركضوا من الوطا للفوق باش ما نكسروش الابيض نتاع العظم نتاعنا. باش نزيدو توا لا فارين ونكملوا نخلطوا. رجعت الهوني الميلانج هذيا مع بقية الابيض نتاع العظم، وتوا باش نخلط لا توتاليتي. فوالا هذه تكستور فينال نتاع البسكوي نتاعنا. شوفوها كيفاش بنه على بنه. باش نقسموها توا على زوز اطباق. نوريكم الطبق نتاعي حطيت فيه البابي كويسون. لازم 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 هذه الطبيق نتاعي. دونك الهوني الطول نتاعو 38 على 28 داكور. دونك تحطوا في وسط البابي هذايا نتاع الكويسون، مهم برشا باش ما تلصقش البسكوي نتاعنا في الطبق. اللي وصلت الميلانج نتاعي على 2 طاب باش نطرحوا في الطبق. هذه توا تعطيوها هكا ضربه بالطبق وباش ندخلوها الفور سخون à 230 دوغري 230 درجه مدة 4 إلى 5 دقائق. نورمالمون 5 دقائق 5 minutes à 230 دوغري سي لارجمون. البسكوي جوكوند نتاعنا احذر رد بالكم ما لازموش يحمر. هذا باش نخليوه يرتاح بوندون 5 10 minutes ومن بعد نقصوه بيان سور دونك لجناب ونخليو البابي كويسون لاصق فيه من اللوطه للمونتاج. هكايا هذايا ليبيسور نتاع البسكوي نتاعنا.
نعاودوا نفس العملية مرة ثانية ونطيبوا البسكوي جوكوند متاعنا ثاني. نجيو توا للجناش بالشوكولا نوار. الجناش بالشوكولاتة الكحلة متاعنا شنو فيها؟ الهوني عندي كريم ليكيد راهي ماهيش عاقدة، كريم ليكيد كريمة سائلة تكون بيان سور على 30%، ما تاخذوش شي وحدة اليجي. الهوني حطيت 160 غرام كريم ليكيد اونتيير، دونك 160 غرام 160 غرام دو كريم ليكيد اونتيير. الهوني خديت معاهم عسل، حطيت مغرفة صغيرة عسل 15 غرام عسل. باش نسحقوا معاهم الهوني الزبده، خديت 30 غرام دو بور، دونك 30 غرام زبده طريه الهوني، وخديت معاهم الشوكولاته. الشوكولاته تاخذوا اي نوع شوكولا، ليسونسيال يكون فيه بزيت كاكاو مش بزيت سكر، دونك الماكسيموم تاع الكاكاو. الهوني خديت 145 غرام دو شوكولا نوار باتيسير ديما، 145 غرام شوكولاته كحله باتيسير. اول حاجه باش نسخن الكريمه نتاعي باش نغليها، ومن بعد باش نصبها على الشوكولاته باش نحركوا كل شيء مع بعضه حتى لين تذوب الشوكولاته، وتحركوا jusqu'à l'obtention de cette texture là تاع الغناش. شوفوا محلاها اللي بيان بريونت على خاطر حطينا في وسطها الزبده. العسل هذيك باش يزيدها تراوه على تراوه، اون بليس كو سا ما يسحقش باش يقعد يذوب في الغناش نتاعنا، جوست باش يطري وتقعد من بعد كي تدخل الفريجيدير تبدا طريه. داكور دونك استيوس ياسر باهي. التمبيراتور اللي باش تسالوني على التمبيراتور نتاع الغناش ما تفوتوش 35 دوغري. تمبيراتور ايديال راهي بين نقولوا نحنا 33 دوغري سي تري بيان. انا قاعده نخلط فيها من بكري جوستومون باش نبردها. بور لوردر دو بريباراسيون تحضروا البسكوي نتاعكم الاولاني، تحضروا الغناش لو طون هي معناها تحت التمبيراتور نتاعها، تكونوا نتوما حضرتوا بيان سور لا كريم او بور كون فا اتاكي. لا كريم او بور اليوم تجيكم الغوسيت نتاعها من كتابي الشيوات. الشيوات اللي تلقاو فيه 60 غوسيت تبارك الله مزيانين برشا سالي، وتلقاو زاد كيف كيف لي غوسيت سكري باش يخرج كتاب جديد ان شاء الله. جو تيان او كورون. الهوني باش نستحقوا اللي ما عندهمش الشيوات 250 غرام سكر، دونك السكر نتاعي سكر احرش. باش نستحقوا معاهم الهوني 120 غرام ماء باش نعملوا سيرو يكون باهي. باش نزيدوهم 400 غرام الهوني زبده. الزبده نتاعي اعذروا لها كيفاش اون كوب وبدرجه حراره الغرفه، سي امبورطون. الهوني عندي العظم نتاعي الاصفر نتاع العظم اللي خليناه بكري في البسكوي واللي سحقيته توا، دونك عندنا 6 اصفر عظم. باش نبداو اول حاجه لا بريباراسيون دو سيرو وما لازموش يصفر. باش نزيدو الماء، باش نقول لكم انا باش نزيدهم ساشي سكر فانيليا. فوالا نحطو السيرو نتاعنا يطيب بيان سور كيما كنت نقول ما لازموش يصفر. entre temps الهوني جو رافريشير لي جون نتاعي باش نركضهم بالباهي بالباهي. فوالا هذوما نخليهم هكايا ونرجعوا للسكر. هذه السكر نتاعنا حضر جي كرونومتري، تحسبوا 3 مينوت ابارتير من ليبوليسيون، معناها دوب ما يغلي تحسبوا 3 مينوت وتطفيو عليه. توا باش نصبوه على الباروا هكايا على جنب، وتحطوا الباتور على الفيتيس ماكسيمال وتزيدوا دوسمون، تقعدوا تركضوا حتى لين البريباراسيون تبرد كومبليتمون. تقعدوا تركضوا حتى يبرد البول كامل كومبليتمون، معناها كي تمسوا البول تلقاوه بارد. فوالا نتحصلوا على التكستور هذه. خلينا نوقف الباتور يتو كيفاش معناها بيض بالباهي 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 السكر والعظم. طب باش نبداو نزيدو الزبده نتاعنا. كيما وصيتكم الزبده لازمها تكون ا تمبيراتور امبيونت، معناها بدرجه حراره الغرفه، سي تري امبورطون. نزيدوها تدريجيا بتي بتي. وهذه تكستور سويت. الكريم نتاعي قسمتها على 2، دونك شطر باش نزيدو لاغوم نتاع الكافي اللي يقول اوبيرا يقول لاغوم نتاع الكافي والكريمه بالقهوه. دونك باش نزيدو ابوبخي مغرفه صغيره مع بيا. النص الاخر باش نعمل الغابير نتاع البيستاش، وباش نزيدو العجينه نتاع البيستاش. هوني حطيت مغرفه كبيره، زدت الهوني شويه ملون اخضر باش يعطينا كولور مزيانه. شوفوا التكستور نتاعها ياسر مزيانه. وهذه لا دوزيام كريم نتاعنا اللي خدمناها باللاغوم كافي اللي هو روح القهوه. يلا باش نبداو توا المونتاج نتاعنا. لي كريم حاضرين، الغناش حاضره، البسكوي حاضر، دونك الجو الكل نبداو المونتاج.
اي المونتاج خلينا نفسر لكم اول حاجه شو عملت. قصيت البسكوي نتاعي 2 نتاعو حطيته هوني، والان تيغ هذايا خليته من بعد باش نلصقوا لي 2 باش يوليونا طبقه واحده. اول حاجه قلبت البسكوي نتاعي ونحيت له لهوني البابي نتاعو. على شنو حطيته هوني على اون فوي غيتار. دونك تلقاوها سوبل هيموني تباع عند اللي يبيعوا الوزن الحلويات الكل، تستحقوها في الشوكولا، تستحقوها في برشا حاجات. دونك لهوني انا خاطر علاش من بعد باش نستويوه وباش نقصوه. حطيته في الكادر باتيسيي وباش نبداو تو سويت المونتاج، وباش نبداو بالكريمه اللي بالقهوه. انا باش نعملوا هكا الساعه الاول لو كونتور لي بوند الكل. لا ونكملوا نعملوا خطوط بارتو ونستويو الكريمه نتاعنا توا هكايا دوسمون. ونتاو باش نحطوا البسكوي الثاني. حضرت ان اكسبريسو، دونك تعملوا اكسبريسو يكون بيان سيري. زدتوا ساشي نتاع قهوه هذيك النسكافيه وشويه سكر، ولا تحطوا شويه عسل كيما نتوما تحبوا. هوني لي 2 تيغ اللي فضلونا من لي 2 بسكوي، دونك حطيت التيغ الاولاني. تستعملوا ديما البابي ما تنحيوش كان في اخر لحظه. وهذا الطرف الثاني. اون فوا حطيناهم نحيو البابي نتاعنا دوسمون، ننزلوا عليها شويه ونبداو ندهنوها بالقهوه. نرجعوا توا للغاناش نتاعنا. شوفوا محليها كيفاش كي بردت، سورتو كي غطيناها كيفاش تبدا طريه وتبدا تري تري ليس وبريونت. هذه توا باش نحطوها هي الطبقه اللي من بعد. فوالا وباش نطرحوها بالباهي بالباهي. فوالا كملت هذه طرحتها الغاناش نتاعنا، وتوا باش نحطوا فوقها لو ديرني بسكوي. ديرني بسكوي لهوني نبلوه بالقهوه قبل ما نحطوه على الغاناش، وتوجور باش نحطوا الكوتي مويي هو على الغاناش. دونك باش نقلبوه ويا اون فا روتيري البابي نتاعنا نتاع الكويسون ونحيو البابي كالعاده. هيا دانيير كوش توا هي الكريمه بالزبده اللي بالبيستاش. دونك كالعاده ندوروا الجناب. فوالا توا هذيا باش نطرحوها كالعاده ولا يقطع لنا عاده. وهذا الفينيش. Allez, le lendemain, تنحيوه من السيركل باتيسيي pour vous aider. ضغطوا السكينه هذيا في الماء سخون وتمسحوها بيان سور وتنحيو الكادر باتيسيي فاسيلمون. هذيا استيوس حلوه برشا. اول حاجه باش نعملوها باش نقصوا الجناب pour que ça soit très propre comme ceci. ماناش باش نعملوا لها غلاساج كلاسيك نتاع لوبيرا باش نعطيكم فورمه ياسر مزيانه. دونك الجاتو نتاعنا الهوني تاو مقصوص عرضه 26 سنتيمتر باش نقسموه على 4 داكور بالمسطره. كل بوند باش تكون عرضها 6 باش نقصوا لي 4 بوند. بيان سور السكينه نتاعنا كالعاده سخناها في الماء سخون. لي 4 بوند نتاعي سي بون حضروا هما مقصوصين امورهم واضحه. هذايا باش نعملوها جاتو صغير. نقلبوا كل بوند في الطبق هكا. لهوني باش نلصقوهم لهوني بشويه كريم لهوني حطيت نتاع البيستاش. نواصلوا العمليه افيك توت لي بوند دو لا ميم مانيير ونلصقوهم في بعض. هكا هاو الجاتو نتاعنا حضر. كملت لصقت راني لي 4 بوند بالكريمه في الوسط. نعطيكم استيوس ياسر مزيانه باش تقعد معناها الفورمه نتاعو ياسر حلوه ونات. تتذكروا نحن حاطينها بابي غيتار وقت المونتاج من لوطا الورقه هذيك الفيلم بالبلاستيك الطريه. دونك هذيك انا شت نعمل نزلت من فوق بيدي باش لصقوا طبقات مليح بالباهي وقلبته من بعد على وجهه في البلاتو دو بريزونطاسيون اي جي روتيري الفيلم. دونك هذيك البابي غيتار باش تبدا الخدمه من فوق نات على الاخر ونجموا ننزلوا مليح من الشيره الاخرى باش يلصقوا لي بوند لبعضهم. بيان سور دونك ما تسحقش زينه اخرى. زينتو انا بالشوكولا اللي خدمتها في الدار. خاصتوس ننصحكم تستعملوا الكادر باتيسيي. علاش؟ على خاطر نحبوا لي بوند الكل يكونوا نفس العلو باش كي تطرحوهم من بعد وتقلبوهم يكونوا عندهم نفس لاوتور. هذه لاستيوس مهمه ياسر ياسر. سينو حاجه
حاجه اخرى الشوكولاته اللي باش يسالوني على الشوكولاته خديت ان بابي غيتار توجور طرحت عليه الشوكولاته ذوبتها في الميكرووند ما زدتها حتى شيء خيتها في الفريجيدير بردت شويه ما لازمهاش تيبس وخرجوها تنجموا تخدموها حتى دونك كان ما عندكمش اللي يقصوا به الشوكولا تخدموها حتى تقص البيتزا دي بون وتروليوها في البابي غيتار نتاعكم سو فورم دو كون تخرجوها من بعد و سيباري الشوكولا من بعضه قولوا لي حاسيلو كان تحبوا نعملوا اتوليه شوكولا على الراس والعين الدلو كون عجبتكم وصفه اليوم ياسر بنينه وصدقوني سهله ماهله ما فيها حتى شيء هكم ريتو نستنى برشا تشجيع على قد البنه على قد التشجيع هوني وعلى الانستغرام زيدا شيوت دو سنه وما تنساوش مع شيوت تفنن وتبنن ومع لي غورمي عيش ديما احلى الاوقات